السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم إيكونوميست في هذا الفيديو الجديد، فيديو رقم 3 بارتي 3 من سلسلة شروحات المادة ديال لا كونطابيليتي ناسيونال ديال السيمستر 5 اوبسيون ايكونومي جيستيون. في هذا الفيديو هذا ان شاء الله غنكملو لي برانسيب دو لا كونطابيليتي ناسيونال، لي برانسيب اللي كنخدمو بهم لا كونطابيليتي ناسيونال. اليوم غنشوفو لي ريغل دو لونغيسترومون دي زوبيراسيون، يعني كيفاش كنديرو لونغيسترومون دي زوبيراسيون في لا كونطابيليتي ناسيونال ولي ريغل اللي كنخدمو بهم. بالنسبه لي ريغل اللي كنديروهم الكونطابيليزاسيون ولا لونغيسترومون دي زوبيراسيون في الكونطا ناسيونال، كاين دو برانسيب. كاين لو برانسيب دو لا بارتي دوبل والبرانسيب ديال الكونت ديكرون. نبداو بالبرانسيب ديال لا بارتي دوبل. كنعرفوا البرانسيب دو لا بارتي دوبل كاين في الكونطابيليتي جينيرال، يعني كاين في الكونطابيليتي زونتربريز. هو نفسه راه كتاخذوا لا كونطابيليتي ناسيونال، كنخدموا في لا كونطابيليتي ناسيونال. شنو كيقول هذا لو برانسيب هذا؟ هذا لو برانسيب دو لا بارتي دوبل تيقول بان toutes les opérations effectuées par les agents économiques se fait à double écriture, au moins dont la totalité des emplois égale à la totalité des ressources. يعني اي اوبيراسيون كيديروها 12 اجون ايكونوميك في لا كونطابيليتي ناسيونال في لونغيسترومون ديالها كندير لها على الاقل دو زيكريتور، وهاد دو زيكريتور خاصو يكون فيهم توتال ديال لي زومبلوا خاصو يساوي توتال ديال لو ريسورس. توتال ديال لو زومبلوا عند واحد لاجون خاصو يكون نفسو توتال ديال لو ريسورس عند لاجون الاخر. دونك هذا هكذا كنديرو لو برانسيب دو لا بارتي دوبل. نشرح لكم مزيان. كنعرفوا لا كونطابيليتي دي زونتربريز، مثلا لا كونطابيليتي جينيرال ملي كيعطيونا واحد لوبيراسيون، مثلا عطانا هاد لوبيراسيون قال لك لونتربريز ا فيرسي لي سالير دي موا 10000 درهم بايي باغ شيك بونكير. دونك في لا كونطابيليتي دي زونتربريز، لا كونطابيليتي جينيرال، الا بغينا نديرو لونغيسترومون ولا الكونت شيماتيك ديال هاد لوبيراسيون هكا كنديرو، يعني كنديرو تنديرو بحال هكا. مثلا تنديرو هنايا لا ريمينيراسيون دي سالير، وعندنا هنايا الطريقه باش دار البيمون هي بنك. دونك عندنا دو كونت، توجور امبلوا ressources، يعني كريدي دي بي هو l'emploi والكريدي هو الريسورس. امبلوا ressources. دونك الا بغيت نجي ندير هاد لونغيسترومون ديال هاد لوبيراسيون بطبيعه الحال راه شي لونتربريز، يعني كنديرها شي انتربريز لان كونطابيليتي زونتربريز شي لونتربريز. دونك هنايا في الريمينيراسيون ساليات كندير 10000 درهم في لومبلوا ولا في الدي بي، لانها اون شارج. وكنعرفوا ان لي شارج تيتاوغمونطاو في الدي بي، يعني كيكون لو شارج هو واحد لومبلوا بور لونتربريز. دابا لو ريسورس ديال هاد لو شارج هو بنك، دونك لا بنك عاد دار في الكريدي 10000 درهم. دونك هادي هي لا بارتي دوبل، هادي هي لا بارتي دوبل بالنسبه لا كونطابيليتي دي زونتربريز لا كونطابيليتي جينيرال. يعني chaque opération عندها au moins deux écritures. لي توتال ديال دي بي كيساوي توتال ديال الكريدي، يعني توتال دي زومبلوا كيساوي توتال دو ريسورس. يعني اللي كيشكل واحد لومبلوا بالنسبه لواحد لو كونت راه هو ريسورس بالنسبه لو كونت الاخر. هذا دابا بغيت اونغيستري هاد لوبيراسيون. دابا في الكونطا جينيرال اون سانتيريس او كونت، كنشوفوا لي كونت. ولكن في لا كونطابيليتي ناسيونال اون سانتيريس او زاجون، كنشوفوا لي زاجون. دونك الا بغيت نكونطابيليزي هاد لوبيراسيون في الكونطابيليتي ناسيونال، دونك هنا كنشوف لي زاجون. شحال من اجون عندي الاجون ديال لونتربريز اللي كانت بيناتهم هاد لوبيراسيون، اجون ديال لونتربريز، وكاين الاجون ديال الميناج، لان الميناج هو اللي كيسد لي سالير. دونك توجور ها لومبلوا ها لو ريسورس، ها لومبلوا ها لو ريسورس. دونك قلنا في لا كونطابيليتي جينيرال اون سانتيريس او كونت، ملي كيعطيونا واحد لي زوبيراسيون كنشوفوا لي كونت. باغ كونطخ او كونطابيليتي ناسيونال اون سانتيريس او زاجون، كنشوفوا شنو هما هذيك لي غولاسيون اللي كاينه اونتر لي زاجون. دونك شنو هي هاد الغولاسيون اللي كاينه اونتر؟ دابا في هاد لوبيراسيون عندنا دو زاجون اللي هما اللي شفنا الكونطابيليتي ناسيونال، عندنا دو زاجون اللي هما لونتربريز والميناج اللي شاد السالير. دونك غنشوفوا دابا هنا شنو عندنا؟ عندنا ريمينيراسيون سالاريال، يعني
les entreprises عطاو les salaires للميناج. دونك اش كيمثل هذا بور لونتربريز؟ هذا كيمثل بور لونتربريز امبلوا. دونك 10000 درهم امبلوا، هذه لا ريمينيراسيون salariale. Par contre pour les ménages راه كيتمثل ressources، لان les salaires pour les ménages هما واحد لو ressources. دونك هذا c'est un ressource يعني revenu. دونك هذه لا بارتي دوبل. ها هي chaque opération عندها دوبل écriture. ها هما لي توتال ديال لي زومبلوا كيساوي التوتال ديال لي ressources. ها هي. دونك دابا غير في لا كونطابل ناسيونال ممكن اننا نديرو دو زوبيراسيون. هذه كتسمى اوبيراسيون نون فينانسيير اللي هي اوبيراسيون دو ريبارتيسيون، وكاينه ايضا ما يسمى بلي زوبيراسيون نون فينانسيير. لي زوبيراسيون نون فينانسيير هما لي كونتر بارتي ديال لي زوبيراسيون فينانسيير. يعني هاد الطريقه ديال الريغلومون ديال هاد لوبيراسيون اللي هي نون فينانسيير. شنو هو الطريق؟ واش كريونس ولا ديت؟ يعني شي حاجه كتمثل كريونس بور ان اجون اي لوتر اجون ديت. يعني نفس هاد لي زاجون اللي هما entreprise et les ménages. إلا جينا نشوفو لو زوبيراسيون فينانسيير يعني الكونتر بارتي راه كنقلبو هادو. دونك إلا شفنا لي زوبيراسيون فينانسيير كنلقاوها لنا 10000 درهم راه كتمثل كريدي بالنسبة لونتربريز، يعني ressources ديما ressources امبلوا يعني كريدي يعني ديت. هادي راه ديت بالنسبة لونتربريز، ديت هادي ديت. باغ كونتر بور لي ميناج كيمثل واحد ديبي يعني كريونس. كيفاش هادي ديت؟ يعني ان 10000 درهم راه هي حق ديال لي ميناج، يعني بحال قلنا لونتربريز الميناج كيتسالى 10000 درهم. هاد 10000 درهم راه ديت. العلاقه بين هاد لو ديزاجون كنشوفوا العلاقه قلنا في لا كونطابيلاسيون كنشوفوا لا ريلاسيون اونتر لي دو اجون. الا شفنا لي زوبيراسيون نون فينانسيير يعني الريبارتيسيون، l'opération de répartition, la rémunération salariale, هذا كيمثل emploi pour l'entreprise و ressources pour le ménage، لأن le salaire est un ressource pour le ménage. إلا شفنا les opérations non financières كنلقاو أن هذا 10000 درهم كتمثل ديت بالنسبة للونتربريز، لأن داك الميناج كيتسال هذاك الصالير دوك الفلوس. باغ كونتخ لو ميناج كتمثل ليه كريونس، كتمثل ليه كريونس يعني هو مستحقات ديالو. دونك هذا عندنا في لو ريسورس هذا ديالنا. دونك هنايا عندنا هكا. دونك هكا كنديرو لوكريتور في لا كونطابيليتي ناسيونال. دونك on peut distinguer deux types des opérations كيما قلت لكم دابا. كاين لي زوبيراسيون نون فينانسيير destinées à enregistrer les opérations sur le bien et service et les opérations de répartition. يعني كنديرو لوكريتور اول حاجه لي زوبيراسيون فينانسيير اللي هما enregistrer l'opération sur le bien service ou les opérations de répartition. Les opérations sur le bien par la production, consommation finale, consommation intermédiaire, formation brute de capital fixe, c'est la répartition, rémunération des salaires, le transfert de revenus, l'intérêt, le revenu de propriété, etc. نشوفوا هادشي en détail من نوصلوا للمرحله ديال لي زوبيراسيون ايكونوميك. وايضا عندنا كان اونغيسترا بلي زوبيراسيون فينانسيير، زوبيراسيون فينانسيير كي ريبريزونت لا كونتر بارتي دي زوبيراسيون فينانسيير. هادو كنديروا لو كونتر بارتي ديالهم واش كريونس ولا ديت. نشدو اكزومبل soit un ménage reçoit un revenu sous forme de salaire versé par une entreprise 7000 درهم et le reste demande 1000 درهم. عندنا واحد الميناج كيشد واحد السالير اللي هو 7000 درهم من عند لونتربريز و 1000 درهم من غيس دوموند. دونك غنديرو لونغيسترومون ديال هاد لي زوبيراسيون باغ لو برانسيپ دو لا بارتي دوبل. دونك غنبداو الحاجه بلي زوبيراسيون فينانسيير. دونك اول حاجه كنشوفو لي زاجون اللي عندنا 3 زاجون. عندنا 3 زاجون اللي هما لي ميناج، لي زونتربريز اي لو ريست دوموند. لي زوبيراسيون نون فينانسيير كنشوفو داك السالير شنو كيمثل كل واحد. بالنسبه للميناج السالير كيمثل لهم واحد الغوسورس غوفوني لي ميناج كيسدو 7000 درهم من زونتربريز و 1000 درهم من
لو ريست دو موند هذا كيمثل لهم الرسوخ. بالنسبه للاخرين اللي هما لي زونتربريز لو ريست دو موند، هذاك لو سالير راه كيمثل لهم واحد الامبلوا. دونك بور لي زونتربريز امبلوا ديال 7000 درهم، و لو ريست دو موند امبلوا ديال 1000 درهم. الا جينا نمثلو بلي زوبيراسيون فينونسيير، قلنا هو لا كونتر بارتي دي زوبيراسيون نون فينونسيير. دونك عندنا 3 اجون اللي هما ميناج اونتربريز ريست دو موند. قلنا ان داك السالير شنو كيمثل بور لي ميناج؟ سالير بور لي ميناج كيمثل ليهم واحد لا كريونس، يعني مستحقات ديالهم. دونك لا كريونس تيكون ديما في الديبي، تيكون سي ان امبلوا بور لي ميناج. دونك هيا 7000 درهم من عند لي زونتربريز، 1000 درهم من عند لو ريست دو موند. باغ كونتخ ان لي زونتربريز و لو ريست دو موند داك السالير الا جينا الكونتر بارتي راه كيتمثل ليهم واحد الكريدي، يعني واحد الديت. دونك خاصو يدار في لي ريسورس 7000 درهم 1000 درهم. دابا نشوفوا لي ديفيكولتي دابليكاسيون دو لا تكنيك دو لا بارتي دوبل اون كونطابيليتي ناسيونال. هاد لا بارتي دوبل كتلقى دي ديفيكولتي، صعوبات باش نطبقوها في لا كونطابيليتي ناسيونال. كاين دو ديفيكولتي. بروميير ديفيكولتي، لا comptabilité nationale ne procède pas l'enregistrement instantané au contraire de la comptabilité des entreprises. كنعرفوا بان لا كونطابيليتي دي زونتربريز مثلا الكونطابيليتي جينيرال، هادوك لي زوبيراسيون اللي كدار في لونتربريز اللي كدير لونتربريز كنديروا لها لونغيسترومون انستانتاني. في الجورنال مثلا، في الجورنال اي حاجه كتوقع كنونغيستر في الوقت ديالها، على عكس لا كونطابيليتي ناسيونال. لا كونطابيليتي ناسيونال ما كنديروش لونغيسترومون انستانتاني ديال لي زوبيراسيون، زعما هادي وقعت اليوم نسجلوها اليوم، نو، كنديروا داكشي في واحد الوقت اللي كيقدر اوبيراسيون قديمه فات عاد نديروا لها لونغيسترومون ديالها. ايضا في لي زوبيراسيون نون فينونسيير n'ont pas de correspondance directe avec les opérations financières. كاين des opérations non financières اللي ما عندهمش دي كوريسبوندونس ديريكت افيك لي زوبيراسيون نون فينونسيير، اللي ما كاينش واحد الحاجه كتجمعهم لي زوبيراسيون فينونسيير زوبيراسيون نون فينونسيير. دونك هذه هي لي ديفيكولتي اللي كنعرفوا في لا كونطابيليتي ناسيونال. نتمنى انكم فهمتوا هذا الشرح هذا. ان شاء الله نكمل لكم ليكسبليكاسيون ديال لي كور في لي فيديو المقبل اللي تعالى.